أعوذ بالله من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. بارك لكم هذه الليالي العطرة ذكرى ولادة الإمام محمد الجواد عليه السلام والإمام علي بن أبي طالب عليه السلام. أعادنا الله وإياكم بالخير واليمن والبركات. أمي الحنون بحملي أشهرا تعبت حتى نما حبك الجاري وفي نبت، فصرت أدعو لها ما شمسنا غربت. لا عذب الله أمي، إنها شربت حب الوصي وغذتنيه في اللبن. كل له موطن والمرتضى وطني، في حبه صرت بين المعدمين غني. أمي به أولعتني طيلة الزمن، وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذا أهوى أبا حسن. ثانيا، ثالثا، بأعلى أعلى أصواتكم. قد جئت ما شئت لكن لم تجئ بشرا. قد جئت ما شئت لكن لم تجئ بشرا، فأنت تبر وباقي الخلق محض ثرى. ما أدركتك التي أرجعت مشرقها، فالشمس لا ينبغي أن تدرك القمر. لا، لم يسعك المدى في رحم فاطمة حتى استعارك بيت الله فاستعرا. فكنت أول مولود وآخر من في الساعة البكر طاف البيت واعتمرا. عند المخاض تراها أطلقتك شذا، أم داخل البيت كانت تطلق السورا. حتى وجدناك قرآنا يفيض شذا قبل الذي كان يتلى عند غار حراء. علي يا غيمة الله التي قفزت على ضمانا وراحت تعصر المطر. إن كان للحب يا مولاي مبتدأ، ما كان إلا كفي أعماقنا الخبر. خبزت بالحب والتحنان أرغفة، وكنت أشهى طعام في فم الفقراء. وكنت كفا على رأس اليتيم، فما من دفء كفيك بالأوجاع قد شعرا. مددت كفيك آلام الورى صغرت،
وما سوى قلبك الحاني بهم كبرا. لذاك مدت إليك الناس أفئدة وحبك الشهد في شريانها انتشرا. يا زارعا في قفار العمر أودية أمرت بالحب أن يسري بنا فسرار. أمرت بالحب كن ما بين أضلعنا، فكنت وحدك والحب الذي اؤتمرا. أمرت بالحب كن ما بين أضلعنا، فكنت وحدك والحب الذي اؤتمرا. قد يفتر الحب إن مر الزمان به، قد يفتر الحب إن مر الزمان به، وحبك الماء يغلي كلما فترى. يا سيد الكون هب للكون أنسنة تمد للناس غصنا أخضرا نضرا. آت إليك هو الإحساس يجذبني، آت إليك هو الإحساس يجذبني، فأنت من أوجد الإحساس وابتكرا. خذ يا علي الهوى للبوح قافيتي، خذ يا علي الهوى للبوح قافيتي، حتى تغنيك وانثر فوقها صورا. كم حاربوك وتاهوا في جهالتهم، فأزهقوا باطلا والحق كم ظهرا. أفي يمينك سيف كنت تحمله، أم كان عزريل هذا يحصد البشر؟ أفي يمينك سيف كنت تحمله، أم كان عزريل هذا يحصد البشر؟ فلم يخوضوك إلا خيبة رجعوا، ولم تخض أنت إلا عدت منتصرا. ظنوا جفونك في ليل المبيت غفت، وما سواك على الإسلام قد سهرا. هم اقتفوا في طريق الغار خطوك، مذ شاءوا بأن يقتفوا للمصطفى أثرا. لم يحرس الغار بيت العنكبوت، لم يحرس الغار بيت العنكبوت، وما سواك في الغار كان الحارس الحذرا. افتح جناحيك واحملنا إلى وطن أنت الأمير به يا سيد الأمراء. طريقك الحق قل العابرون به، طريقك الحق قل العابرون به، ولم يخب من بدرب الحب قد عبر. كل له في الهوى يا سيدي قدر، وأحمد الله إذ سواك لي قدرا. يا من إذا مر ذكر منه في خلد تجري الصلاة عليه كلما ذكرا. أحسنت سيدنا، نشكر السيد علوي الغريفي على هذه القصيدة، ونقول خلفه وأحمد الله أن سواك لي قدره. أنت العلي الذي فوق العلا رفع،
ببطن مكة وسط البيت إذ وضع، سمتك أمك بنت الليث حيدرة، أكرم بلبوة ليث أنجبت سبعة، وأنت حيدرة الغاب الذي أسد البرج السماوي عنه خاسئا رجع، وأنت باب تعالى شأن حارسه بغير راحة روح القدس ما قرع، وأنت ذاك البطين الممتلي حكما معشارها فلك الأفلاك ما وسع، وأنت ذاك الهزبر الأنزع البطل الذي بمخلبه للشرك قد نزع، وأنت نقطة باء مع توحدها بها جميع الذي في الذكر قد جمع. نرجع لشاعرنا السيد علوي القريفي ونسأله لماذا كان علي قدره. علي كما ذكرت في أحد الأبيات، آت إليك هو الإحساس يجذبني، فأنت من أوجد الإحساس وابتكر، فعلي هو من أوجد الإحساس في قلب كل عاشق.